بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. आप हजरात के सामने फरेसानी के मुसाहिब नंबर 12 को दावत कलामुल्लाह इस शेर के साथ देता हूँ कि कुरान की तिलावत से आगाज हो महफिल का, कुरान की तिलावत से आगाज हो महफिल का, इस नूर से पा जाए हम रास्ता मंजिल का। फरेसानी के मुसाहिब नंबर 12। أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي ابن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ولله ملك السماوات والأرض والله على
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله ما شاء الله بارك الله فيك. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله بارك الله فيك. اللهم اجعلنا منهم. آمين آمين. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. ما شاء الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا
صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفزي، وقرأ بها على أبي غلام الفرس، وقرأ بها على أبي داود سليمان بن النجاح، وقرأ بها على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون، وقرأ بها على أبي الحسن الهاشمي، وقرأ بها على الأشناني، وقرأ بها على أبي محمد عبيد بن الصباح، وقرأ بها على حفص، وقرأ بها على الإمام عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى. أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق عبيد بن الصباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم. ما شاء الله. وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه. ما شاء الله. آمين. عرف بعضه وأعرض عن بعض.
قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ما شاء الله تائبات عابدات سائحات ثيبات
صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفس، وقرأ بها على ابن غلام الفرس، وقرأ بها على أبي داود سليمان بن النجاح، وقرأ بها على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون، وقرأ بها على أبي الحسن الهاشمي، وقرأ بها على الأشناني، وقرأ بها على أبي محمد عبيد بن الصباح، وقرأ بها على حفص، وقرأ بها على الإمام عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى. मुसाहिब नंबर 14 फरेसानी के मुसाहिब नंबर 14 है। أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق عبيد الصباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ما شاء الله واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيء. إن
الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور يا واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام ما شاء الله. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. قرأ الشاطبي بها على النفس قرأ الشاطبي بها على النفس وقرأ بها على ابن غلام الفرس وقرأ بها على أبي داود سليمان بن نجاح وقرأ بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون
وقرأ بها أبي الحسن الهاشمي، وقرأ بها على الأشناني، وقرأ بها على أبي محمد عبيد بن الصباح، وقرأ بها على حفص، وقرأ بها على الإمام عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى. फरेसानी के मुसाहिम नंबर 15। أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق عبيد بن الصباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. ما شاء الله. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. ما شاء الله. بارك الله فيك. يعلم ما بين أيديهم
وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن
شانئك هو الأبتر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفس وقرأ بها على ابن غلام الفرس وقرأ بها على أبي داود سليمان بن نجاح وقرأ بها على الداني وقرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ بها على طاهر بن غلبون وقرأ بها على أبي الحسن الحاشمي وقرأ بها على الأشناني وقرأ بها على حفص وقرأ بها على الإمام عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى. أنا أقرأ برواية خلاد عن الإمام حمزة بن حبيب زيات الكوفي من طريق أبي بكر محمد بن شاذان الجوهري من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل. ولو كره المجرمون ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم
النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفس، وقرأ بها على ابن غلام الفرس، وقرأ بها على أبي داود سليمان بن النجاح، وقرأ بها على الداني. قرأ الداني بها على الفتح فارس بن أحمد، وقرأ بها على السامري، وقرأ بها على ابن شنبوذ، وقرأ بها على أبي بكر محمد بن شاذان الجوهري، وقرأ بها على خلاد، وقرأ بها على سليم، وقرأ بها على الحمزة بن حبيب زياد الكوفي رحمه الله تعالى. उसके बाद फरेसानी के मुसाहिब नंबर 16 को दावत स्टेज देता हूँ कि तशरीफ़ लाए और अपनी सुरीली आवाज़ में तिलावत पेश फरमाए। मुसाहिब नंबर 6 फरेसानी के मुसाहिब नंबर 16। أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق عبيد بن الصباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ
عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد ما شاء الله. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على اللفظ وقرأ بها على ابن الغلام الفرس وقرأ بها على أبي داود سليمان بن نجاح وقرأ بها على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ بها على أبي الحسن الهاشمي وقرأ بها على الأشناني وقرأ بها على محمد عبيد بن الصباح وقرأ بها على حفص وقرأ بها على الإمام عاصم الكوفي رحمه الله تعالى. इसके बाद इस मजलिस के आखिरी मुसाहिब हैं फ़रे अव्वल के मुसाहिब नंबर 8। फ़रे अव्वल के मुसाहिब नंबर 8 तशरीफ़ लाए और तिलावत पेश फरमाए। أنا أقرأ برواية أبي الحارث عن الإمام علي الكسائي من طريق البغدادي من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ويري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم.